على بركة الله بدأنا مسير مدرجات سعال. يلا بسم الله. طبعا معنا هذا الأخوة جماعة حمود محمد ناصر والعضو الجديد نعمان. يلا بسم الله. بعدنا بعدين أخيرا وصلنا الدرج. شوف الدرج. طبعا الطريق متعب جدا جدا. الحين وصلنا لارتفاع 1250. ده هذا الابطال. لا بعد ما منتهين بعد. هذا الذيب. يلا عاش حمود عاش. تعال عاش نصور. ايوه ركض. تعال ريحنا تعال. عاش. وهذا ابو حمد الله الصحة والعافية. شوف وصل. ايوه عاش ابو حمد. واخيرا انتهينا من الدرجة. الحين باقي المسار شيء القليل، فقط نطلع هذه الطلعة ووصلنا ل 1500 متر. نحتفل بإنجاز عليه. واخيرا وصلنا لبرج. هذا برج الاتصالات. وصلنا لأعلى القمة. هنا هذا المنظر. خيرا. ماشي تعب. اي والله عاش محمد. الحين طريق النزول. طبعا النزول بيكون اسهل شويه من الصعود. وهذيلاك الذئاب مقدمينا حمود ومحمد. هذا املنا نلحقهم ما شاء الله، ما قدرنا نلحق.